تجاهلها وزد عينيك وعيا، فما بلغت سنا أظفار العيا. ومهما قد تعالت واستطالت دناءتها ستبدو، فهي دنيا ويكفي ما جرى منها هوانا بأن أهدت بغيا رأس يحيى. ألا يا عابرا فخذ اعتبارا، ففي العبر الجنان وهاك وحيا. لا تخلص الدنيا من دون اعتبار، لا تخلص الدنيا من دون اعتبار. العبرة جنة للعرف مقصودها، واشتري الحكمة بذهب مو بالتراب، حتما انت التربح بمردودها. لا تلوم المنجل شوية الحصاد، حمل اللوم على جف حاصودها. ولا تعيب الشجرة يلجفك قصير، الخلل جفك ما وصل عنقودها. لا تباهي بتفقى مكسورة زناد، توقع بوجهك يطق بارودها. ولا تطيح بحفرة بيها طاح اخوك، غلطة الشاطر بلف معدودها. لا يغرك من شعل نار الخليل، النار بالتالي حرقت نمرودها. واعرف مكانك إذا رايد تعيش، السمكة راح تموت برا حدودها. واحسب الأموات أموات الضمير، اش كثر عدلة وميتة تحت جلودها. ادخل الطف، ادخل الطف تفهم اش معنات صيت، زالت الظنة يطول وجودها. حسين هاي الحود كل من ساندا، والتضد الطين وين الحودها. صحبة القلة تزيد ويا الزمان، وضاعت الكثرة بظلام حشودها، وضاعت الكثرة بظلام حشودها. تزلزلت كربلة بحي على الجهاد، واخرجت ارض الطفوف حيودها. واختلف وضع السما ذات البروج، قمر شافت على الارض ويسودها. اقتربت الساعة، اقتربت الساعة واجت هالآية غير، القمر هو اللي يشق جنودها. وقعت الواقعة وانبست جبال، وراية العباس شامخ طودها. تسكت الرايات كلها بلا رفيف لو حكت هالراية عن مجهودها. كافي فوق العلقم يدقها الإباء، وجفة مطبوع بظهر عامودها. هذا من خلى العدا تدور بفراغ، اش ما تفر ناب الرمح صايودها. هذا من سوى الحرب سوق العبيد، يبيع بيها ويشتري ويقودها. هذا من زخ المطر دم الرقاب، اش ما برق سيف ارتفع راعودها، اش ما برق سيف ارتفع راعودها. هذا من نزل سلاسل من جحيم، وحارة رقاب وش يفك معقودها. هذا من ميدان ديوان النسور، عالجثث ضيفها هي ودودها. هذا من شال الزلم ردهم نساء، مقبعات بعار تلبس سودها. هذا من لو قبضته تكظ الممات، يقول له آسف بالفضل ما عودها. هذا من فصل على الشجعان خوف، عجب الموت بيمينه وزودها. هذا من لا ما يموت إلا اختيار، روحه هي اشتاقت المعبودها. وقف عالماي وغرف غرفة كفيل، والأطفال بعينه نار جبودها. وعينه من هلت على خدود الدموع، حست بزينب دمع بخدودها. صدق ما رد للخيم وبإيده جود، صدق ما روى الفواطم جودها. اش تعتقد لو مو صدق
زينب تروح بالسبي لو تنتظر موعودها. يمكن التاريخ ما أنصفها هاي، رجع يمكن بس نريد شهودها. رجع مو يمكن، رجع إلها أكيد، رجع كلمة مقطعات زنودها، رجع كلمة مقطعات زنودها.